كيفكم؟ ايش عم يصير يا معلمي؟ هل هلا هالفترة موسم التزاوج عند ال YouTuber يعني وانا ما عندي علم مثلا؟ ما اكيد في شيء غلط يعني، ما معقول نارين وبيسان انخطبوا اثنيناتهم بنفس الشهر وانا قاعد عم بتفرج على خطبة، يعني في شيء ما مزبوط، في شيء ما منطقي، يعني ما معقول اثنيناتهم انخطبوا هيك فجأة. يعني في تخفيضات على الاسعار، يعني في تخفيضات للصالات، انتم عم تاخذوا كل اثنين بيتزوجوا الثالث مجانا. طب قولوا لي انا دخلوني، والله العظيم انا صرت YouTuber يعني معكم، صرت بنفس المجموعة، خلص دخلوني معكم يعني. ما انا بنزل فيديوهات، اي واحد بينزل فيديوهات بيصير YouTuber يعني، ما انا YouTuber وانتم دكاترة يعني، دخلوني بهالشغلات هي والله العظيم. يعني ليك عم زبط حالي، بعدين انا عم بركي حدا بيشوفني هيك بياخذني معه بطريقة، بيخطبني، بيتجوزني، ما بعرف اي شيء بدي يصير مثلكم، بدي جعل انا حلم حياتي يصير اعمل ريبونزل لشي حدا. يعني انا حابب اعمل ريبونزل لاي شخص، ان شاء الله كلبه اعملها بشعري، اعمل لها ريبونزل، ما عندي مشكلة، بس بدي اعمل. ما اقول انا عم بتفرج على شغلات انا حابب اعملها، طيب اعملوا لي اياها. المهم معلمي بيسان اسماعيل انخطبت. طبعا بدك تقول لي انس الشايب كان زمان يا حبيبي، لسه فاكر؟ لا ما انس الشايب. طب مين؟ والله ما بعرف صحيح مين خطبت. خطبت واحد اسمه حمودي، بيقولوا له حمودي يعني، هو مش اسمه هيك، بيقولوا له اسم ثاني، المهم بس بيقولوا له حمودي الزلمة. زلمة كمان هي نتفق عليها بعدين. بصراحة أنا استغربت إنه بيسان يعني ليش؟ فحسيت الموضوع ترند وكذا، بعدين شفت لما نزلت البنت موضوع الخطبة عن جد وانخطبوا وكذا، فقلت أكيد يعني ما أنا صاير مش محتوى يوتيوب، أنا صاير امزكي يعني كل شوي، يعني أنا ما بقول آخر 4 فيديوهات كلها خطبة أنا، يعني مستحيل هذا محتوى، هذا أكيد مش محتوى، كله عم علق على خطب هذا وتجوز هذا وما بعرف شو. الموضوع صار بايخ والله، كل ما بدي اصور شيء جديد بلاقيكم وحده منكم انخطبتوا، يعني انا اساسا هلا انا وقاعد خايف ما شي حدا منكم ينخطب او يصير معه ريبونزل وكذا هيك وحدا يصوره، ان شاء الله الله هدوا شوي، نحن جماعة سناجل يا اخي والله عم نزعل على حالنا يعني وقت نشوف هالشغلة. المهم فخلينا نشوف. فنزلت بيسان اسماعيل فيديو الخطبة وانا كثير متحمس انه نشوفه، لسه ما شفته. المهم ونشوف العريس والعروس واهل العريس واهل العروس وهيك، تابعوا معنا. عم جيتك لحد بيتك فورا. اها بلشنا. ايه هيدا مبتذل يا معلمي، هي بس لفهمك هيدا مبتذل. اليوم هي هو استنوا، يلا اول مرة بدنا ننخطب، كلياتنا اول مرة بدنا ننخطب. يلا شو صار؟ لا شو هذا؟ طلبتي هيك بيقولوا صح؟ طلبتي؟ طلبتي؟ أول مرة حدا بيقول هيك طلبتي، يعني ما هيك بيقولوا لا. نحن المسلمين هيك بنحكي، اي والله لا تواخذينا، انت بتعرفي انتو غيرنا نحن يعني. لا. حبيته بصراحة وحسيته كثير ناعم وحلو للمناسبة. لا ما حلو على فكرة. حلويات، العطور، كل حلويات. برا وبس نحن هلا عم نستنى الناس اللي رح تجي. كثير متوترة، أول مرة بحس بهيك توتر. ايوه. عم برجع. وائل عم برجع. جاهزين نشوف إطلالات اليوم؟ يلا جاهزين نشوف إطلالات. يا رب بسم الله الرحمن الرحيم، إن شاء الله يكون في شيء محرز. إطلالة بصراحة. أفخم إطلالة. أوبا العب اديله العمى شو؟ طب الماما مخطوبة؟ طيب حدا خطبها يعني؟ ما شاء الله والله ملكة بصراحة ملكة. شو إحساسك اليوم؟ هي الماما؟ إحساس شو يعني؟ والله إحساس شو؟ والله صحيح، والله صحيح سؤال منطقي، إحساس شو؟ هاي والله المام على الأول يعني. ضيف كان زمان ما زارنا. ضيف؟ شفناه. أبو النور. أبو النور؟ نعم شو هالضيف اللي عم يبوس هذا؟ أي ضيف في عندكم بيجي ببوس؟ سلمتوا بعض يا الله. يلا. أمي؟ أمك ضيف أنت بالبيتكم حبيبي؟ مبسوط؟ واو واو مبسوط. من ثلاثة كثير بنحبه وقررنا إنه يكون معنا بهالمناسبة الكبيرة مثل بابا أكيد. مثل بابا، ايش طب وين البابا صحيح؟ ميت؟ والله ما عندي علم. يا الله ايش قدك كوميدي. كمان راح الصوت مرة، لنقرب والله العظيم رح اختنق انا من هالفيديو شكلي. اجى العريس، لا ثواني، اوبا العب. يلا حبيبي روح جيب لي العريس. ايه طيب ماشي، اخوه الصغير جاي يسلم، مبسوط والله. طب اخوه الصغير ليش حامل الورد؟ ايوه عم يسلم. طب وين العريس؟ طب ايه هذا الولد ليش عم يسلم على الكل؟ نعم مين هذا؟ هي ليش عم تبكي؟ العريس وينه يا شباب؟ لا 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 شرف امك، لا هذا العريس؟ هذا طب هذا اهله كيف سامحين له يتجوز هذا؟ يعني انا بعرف الواحد بيأبلغ بعدين بيتجوز، اما يتجوز بعدين يأبلغ صعبة هيدي يمكن تصير. عن جد هذا العريس؟ هذا حمودي؟ طيب ليش لاغي لهم الصوت يعني؟ ما شاء الله طلع طلع ما احلى. وهذا الصغير كمان عريس هذا الولد اكيد، يعني ما تفاجئ من شيء معناه، احتمال يكون هذا خطب امه لبيسان. خلاص سيبها لامها لبيسان بقى، هلكتها. شو بو عم ايه؟ عم تتاكد اذا هو بني ادم ولا لا؟ ما شاء الله ليش هيك وشك انت مفلتر معلمي؟ يعني انت ما شاء الله يعني وشك مثل فلتر الانستغرام، انت جاي هيك طبيعي يعني؟ يعني مين هيدي كمان؟ مبروك. خلاص هو هي الفيديو كله بوس ما في شيء يعني، هذا الفيديو اكيد فاق عادل امام معناته. خلاص ايه شبو لك شبو؟ ايوه حطيت له القهوة. ايه خجلانة وباب الحارة وكذا، هلا بتجي ام زكي بتشدها من شعرها مع حسسها انه هيك الوضع. لا زلاغيط لا، بدنا نزعل من بعدها. يلا حمودة، يلا حمودة حبيبي اشرب. والله العظيم بيعرف يمسك فنجان القهوة، برافو عليك. ولا يا الله لو بكبك عن الشعر. لا ما فيها شيء، حاطين له ملح ولا انتبه. لك هو بيشرب قهوة اساسا، عرفت كيف؟ هو هذا جماعة الحليب. يلا يلا حمودة يلا، اي اوبا عطية حمودة. حمودة مفكر حاله بحلب. حمودة هيك عم ترقى. ايوه تمام. مين هيدي الحلوة كمان؟ والله العظيم انا حاسس انه هذا اخوه الصغير ومقلب، واكيد ما انخطبوا هدول، مستحيل، هدول قواصر معلمي. ايوه بتعرف انه اصبع؟ والله بيعرف طلع انه اصبع لك كبير ولا كبير وضح. عيني خجلت انه باسم معلم انس الشايب، انت قبلك عامل كل هالشغلات مشان ما كثير تنصدم يعني. ايوه لبسيه، انت متعوده على تلبيس الخواطر. يا هي صوتها اللي عم تعيط، اقسم بالله لازم يطلعوها لبرا. الله عليك الله عليك يا حبيب والدك. هلا هنا مبين شكله حلبية هدول المغني. لك حمودة والله العظيم قصتك صغيرة على الحركات، والله بلالك اياها يعني. شو الله جاب ليك ليك اطلع اطلع. يا شباب والله يعني انس الشايب عم يبكي هونيك، ها ما حدا شايفه بس هو عم يبكي على الزاوية. يعني ليش هيك معي؟ اي والله حمودة حبيبي، ما هدول حركات بتعملوها بليلة الدخلة، انت شو بك هيك هيك؟ بقى شوبت بيسان شوبت. شو الله وحبيبك وبس معلم، ما كل سوريا مرقت على قبل حبيبك وبس. انس الشايب like. راح الصوت. في اغاني محظورة يا شباب، يا والله العظيم في شيء مرتب هون كأنه. الله اكبر الله. والله انا ندمت بصراحة انه حضرت هالحفلة. طب عزموني لا احضر يعني، ليش عم حاطين اغاني محظورة يا شباب؟ ايوه حمودة. طب سؤال، هذا هيك خالة؟ ايوه خشيبة هيك، لا ما حدا بيقول غير انت ونارين. خلونا نغلط يا شباب. شعور كتير حلو. انا بخجل من هيك حركات يا جماعة. تخجلي؟ تخجلي؟ انت بتخجلي؟ تخجلي؟ تخجلي؟ انت بتخجلي؟ انا ما عم اعرف احكي، فاحكي انت محمود عني لانه انا ما عم اعرف احكي. يلا حمودة ان شاء الله رح تشوفونا كثير سوا. اكيد معلم، خطبتها انت رح تصير مرتك يعني. انا. comments. لا ما راح نبارك، عم نستنى الرسائل الحلوة. والله ماني مبارك لحدا. يلا ومش مبروك كمان، انا زلمة زعلان على انس الشايب. انا مع انس الشايب قلبا وقالبا، انا وانس الشايب اكلين بلوكات مع بعض. بدكم يعني انا بيعه لصاحبي مشان انتو؟ هلا مبدئيا حموده كتير صغير، هي اول شغله. يعني اول شغله حموده كتير صغير، ما لازم يتجوز بهالعمر، يعني لسه بكير، صغير صغير. ايش شغله ثانية زعجتني، شو هاي الغنية اللي حطيتيها الله وحبيبي وبس؟ طب وانس شو وضعه هذا؟ طب هداك اللي قبله لانس يا زلمة شو كتار ما شاء الله، اللي قبله لانس شو كان اسمه؟ جواني، جواني. طيب واللي قبله لجواني ما بنعرف بصراحة، كان قبل جواني ما كنت على اليوتيوب، بس يعني كنا يعني ما بنعرف شو صار بعدين. فهذا الشيء زعجني. الشغلة الثانية حاسه، ليش حاسه موضوع غيره من نارين انا يعني كثير، يعني حتى الكلام ختشيبي وكذا هيدي علقنا عليها على تبعية نارين اذا تذكرتوا. فيعني حاسه موضوع غيره، ما في لا حب ولا شيء. واكيد ما حابة محمود، يعني طلع والله العظيم امه عم تبكي من الفرحة انه راح يروح، يعني فاكيد ما حاببتيه، يعني ما تقنعيني انك حبيتي. بس مع هيك بنحب نبارك لها لبيسان لانه خطبته لمحمود، تمام، وان شاء الله الف مبروك، وان شاء الله بتشوفي اولادك على ايده يا بيسان. واذا بدك يعني ابعتي لي عندي، خليني اعمل له فحص، لانه انا كثير شاكك بامره لهالصبي، ما بعرف حاسه اسا ما بأبلغ يعني. ابعتي لي ابعتها ان شاء الله هيك كام درس بفيدوه بفيدوكي لقدام، تدعي لي. لا والله ان شاء الله بعد العرس بيومين بيكون طلقك يعني باذن الله بعد الدرس اللي اعطايا. وانس الشايب حبيبي لا تبكي، ما تبكي خلص، انا صاحبك ودافعت عنك وظبطت لك امورك كلياتها، لا تبكي تمام. وبس هيك بكون خلص الفيديو. اذا عجبك الفيديو اعمل like واشترك بالقناة، واذا ما عجبك الفيديو فوت على فيديوهات تانية، احتمال ما يكون في محمود يعني بالفيديوهات التانية، فممكن يعجبك يعني. وبس هيك مبروك للاولاد، للعرسان، عرسان يا شباب، للعرسان، وان شاء الله هيك بتشوفي يا بيسان المستقبل الزاهر قدامك ان شاء الله مع كوكب زمردة يلي معك. وبس هيك، سلام. العبد لله السلطان، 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 العبد لله السلطان، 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 العبد لله السلطان، السلطان.